واحد القصة الوالدين، الله يسمح لينا من الوالدين الخوت. واحد السيد هو ومراته كاين لاباس عليهم، كاينين في الباديه، ساكنين في الباديه، وعندهم الاولاد، عندهم ثلاثة الاولاد وواحد البنت، لاباس عليهم. هادوك الدراري تزوجوا، كل واحد فاش من زينة فاش كاين، يا تزوجات البنت حتى هي. بقاو دوك الجوج عايشين في الباديه، عندهم البهايم وعندهم كل شيء. هذيك ملي مات الراجل ديالها غير كيجيو عند ولادها كيقول ليه يلاه امي تمشي للمدينة غنتهلاو فيك هكا، كتقول لهم ولا واه وليدي ما غنخليش انا البلاد، ما غنخليش الدار، يا كتقول لها انا ما غنخليش الدار ديال البادية ونمشي معاكم للمدينة. دائما كيقولوها لي دائما. بين ما حسات واحد شوية عيانه قالت غنمشي نجرب هاد الولاد ديالي، نجربهم نشوفوا، يا نشوف بغات تجربوا الولاد ديالهم، يا بغات تجربهم باش تعرف نيت واش تكل عليهم ولا لا. ومشات عند هذاك الكبير فيهم في المدينة واستقبلها لاباس امي بخير، استقبلها مزيان. يا غنعسات حتى الصباح، عطاو ليها مضربه، نعسات حتى الصباح وفزقات ديك المضربه فزقاتها. جات هذيك كتغوت عليه مع ولدها، مشى للخدمة قال لي حشومه هاتي انتيا وهكا اش هادشي الخنز، كتقول ليه هكاك. هذيك صافي جمعات حوايجها ومشات لمدينة اخرى عند بنتها حتى هي، جات بحال هذيك العملية، غضبات بنتها قالت ليه لا جا الراجل ديالي غايدير حتى هي غضبات عليها ومشات عند هذاك المتوسط حتى هو، غنعسات وفزقات ديك، قالت لها ودي هادشي الخنز هكا هكا، دارت فيها وزادت عند هذاك الصغير. هذاك الصغير ملي مشات عنده لمدينة اخرى هو نعسات ودارت العملية فزقات هذيك، وجات هذيك شافت داك الشيء قال لي انا، قال لي لا ماشي مشكل داك الشيء كاينه الماكينة الصابون، هذيك مرضية الوالدين، قال لها ودي كاينه الماكينة الصابون ماشي مشكل غنسبنوا هذا الشيء ماشي مشكل. عاودتها نفس الاخرى قال لها ودي اسمح لي راه انا عيب عليك، قالت لي لا انتيا داك الشيء كاينه الماكينة الصابون، عنقاتها قال لي لا كلشي داك الشيء حنا بنادم الا عيا راه كيطرى ليه كلشي باش كيولد الولاد باش يهزوا به. اوا قالت ليه لهذيك البنت وتعرفها بنتي ملي كنت تقول لي انت هكاك، يا قالت ليه محتاجه الراجل ديال هذيك، قال ديال ولدها الصغير، قالت لي تعرفها هذاك الساك جيبيه، جابته وخرجت فيه كلشي غير عمراتو بالذهب. قال لي هذه ملي كنت صغير كيبيع الراجل ديالي الطور ولا داكشي كنشري به الذهب، وانت هي اللي تستاهلي هاد الذهب. قالت لي راه بنيتي راه انا ما كنبول في الفراش، غادي غير التجربة واش هاد الدراري اللي كيقولوا لي الله هم يقدروا يهزوا بيا ولا لا، غير كملي كنوض كنكب الماء فوق الفراش. يا قالت لي انا بنيتي مازال قاده على الوقت، غنمشي للدار ديالي حتى ملي نعيا وداكشي راه غنجي عندك انتيا. يا هذيك مرضية الوالدين وحتى هذاك مرضي الوالدين تهلا فماهم، وهادو كلشي دارت ليهم تجربه. شوف العقل ديال هاد المراة مسكينه، وكان الله يسمح لينا من الوالدين، ياه اللي عنده شي مو يتهلا فيه. يا وكان هكاك باش جرباتهم، قالت ليه ان شاء الله ملي نعيا ما نقدر على والو غنجي عندك انتيا هكاك مرحبا.